وقع في الرحامنه، ومن ايامات الانتخابات وهما كيسبوا فينا وهما كيعايرونا وهما كيكذبوا علينا. بغينا عاوتاني باش نطلعوا لهم العين وباش تقولوا لهم راه هذا البشر كله هو راه اللي جابوه هو المعقول، واللي جابوه هو المشروع الجديد والديناميه الجديده، وانهم هما يبقاو تيخوروا، راه هما تيخوروا كيرجعوا. ولهذا ان شاء الله موعدنا ان شاء الله من بعد الجمعة الجايه، بتصويتكم اللي خصو يكون كثير ومستقر، وبتصويتكم على جرار، ولكن جوج ديال الكروات، جوج يديكم تصوتوا في هذاك المربع، ما تخرجوش عليه. هذوك الوريقات الزور، غير خذوهم ديالكم هادو، ما تخرجوش تصوتوا. تكون اعلى نسبه، وباش تقولوا بانه حنا كلنا الناس ديال رحمنا عندنا كرامتنا وعندنا الصوت ديالنا، وهذاك الصوت ديالنا هو اللي كيربطنا مع الوطن ديالنا، وغادي نمشيو باش نستعملوه باش نوقفوا الطريق على المفسدين، باش نوقفوا الطريق على الفاسدين، باش نوقفوا الطريق على الناس اللي بغاو يخلقوكم، على الناس اللي بغاو يخليكم محقورين، بيخليكم تحت الصباط، لان داكشي كيعيشوا هما وتما كياخذوا الفساد ديالهم. الله يخليكم، الله يخليكم، عندكم تقولوا بانه راه هاد اللائحة ناجحة ناجحة بلا ما نصوتوا. لا، خرجوا صوتوا واخا ما تصوتوش عليها، ولكن خرجوا صوتوا.